هلو everybody، اهلا بيكم في قناة انجلش لينك. معاكم احمد فتحي وفيديو جديد النهاردة عن البرونسيشن كورس تصحيح النطق. في الفيديو ده هنتكلم على النطق الصحيح للانيمالز اللي هي الحيوانات. Let's go. Welcome back. هنبتدي نمبر 1 wild animals اللي هي الحيوانات المتوحشة. أول حاجة معايا lion، وطبعا lion اللي هو الأسد. tiger، وطبعا tiger اللي هو النمر. fox، وfox اللي هو الثعلب. cheetah أو leopard. الاتنين نفس المسمى لكلمة فهد بس فصائل مختلفة. هاينا، وطبعا هاينا اللي هو الضبع. عندي بعد كده بير، وطبعا بير اللي هو الدب. monkey، وطبعا monkey اللي هو الكرد. هيبو اللي هو فرس النهر. دير، ودير اللي هو الغزال. كانجرو، وكانجرو اللي هو الكنغر. باندا، المهم الاسترس على البي. وباندا اللي هو الباندا. جيراف، وجيراف اللي هي الزرافة. عندي بعد كده الكلمة دي مهمة، راينوسيروس. نطقها تاني، راينوسيروس اللي هو وحيد القرن. عندي بارت 2 الجزء التاني، domestic animals اللي هي الحيوانات الأليفة أو حيوانات المزرعة. cat، طبعا cat اللي هي القطة. dog، ودوج اللي هو الكلب. عندي بعد كده donkey، ودونكي اللي هو الحمار. horse، وhorse اللي هو الحصان. بلاش camel، وcamel لكن فيها ضمة كده في الآخر اللي هو الجمل. cow، وcow اللي هي البقرة. buffalo، وbuffalo اللي هي الجاموسة. rabbit، وطبعا rabbit اللي هو الأرنب. goat، وgoat اللي هي المعزة. وصلنا لآخر كلمة في فيديو النهاردة، هي كلمة sheep، وشيب اللي هو الخروف. طبعا دي مش كل الانيمالز، دي اشهر اشهر حيوانات. اتمنى تكون استفدتوا من الفيديو والفيديو عجبك. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة عشان توصلك باقي الفيديوز. Thanks for watching and see you next video.